في فيديو النهاردة أقول لك إزاي تعمل فيديوهات بشخصيات ثابتة زي ما أنت شايف. كل ده بموقع واحد بس. الفيديو ده اللي قدامك صوت وصورة موسيقى، كل شيء بموقع واحد بس. استخدمت النهاردة بينتج فيديوهات بالعربي بالإنجليزي بأي لغة أنت عاوزها، وكمان بشكل مجاني. كل اللي عليك تتابع الفيديو لحد النهاية. متنساش اللايك الجميل والاشتراك كمان بدون علامة مائية. يلا بينا نبدأ الفيديو مع بعض. ده الموقع يا شباب اللي هكلمكم عنه النهارده اسمه فلوفا، لكن التسجيل فيه مختلف عن اي موقع، عشان كده بقول لك تابع الفيديو لحد النهايه. متنساش اللايك الجميل بتاعك والاشتراك. الموقع ده هنقدر نستخدم من خلاله صوره 2 VEO 3.1 1 2.5 نانو بنانا، وحتى مواقع اللي هي الصوت. بص شايفين قد ايه نماذج نقدر نستخدمها جوه الموقع، وميد جيرني وحاجات كتير. اول حاجه بندوس هنا الانضمام الى قائمه الانتظار. بعد كده بتسجل بإيميل جوجل بتاعك عادي جدًا. بعد ما بتسجل بإيميل جوجل بيفتح معاك الصفحة دي. هنا بتحط رابط بتاع وسائل التواصل الاجتماعي، أي رابط عندك فيسبوك، تيك توك، يوتيوب، أي حاجة بنحطه هنا. بعد ما بتحط الرابط بتاعك هنا بتدوس على أول اختيار اللي هو تجربة منتجات الذكاء الاصطناعي اللي هو رقم إيه، وبعد كده بتدوس الانضمام إلى قائمة الانتظار. بعد كده هنا بيقول لك شكرًا على التقديم. بعد كده هتيجي لك دلوقتي رسالة على الإيميل، خلّينا نشوفها. دي الرسالة يا شباب اللي بتيجي لنا على الإيميل، دي أول رسالة بتيجي لك. هاقول لك الرسالة بعد كده اللي بتيجي لك بعد الموافقة اللي أنت تنضم ليهم. زي ما أنت شايف دي الرسالة اللي بتيجي لك بتقول لك تهانينا أنت انضميت لينا لVlova.ai. بعد ما تنضم بيدوك $20 رصيد، وبيقول لك استخدم متصفح كروم عشان تقدر تستخدموه. خلّينا بعد كده ندخل على الموقع ونجربه مع بعض. دي الواجهة بتاعة الموقع يا شباب بتاعنا النهارده. هنا بيدّيك بيحوّلهم لك دُولة ل20 2000 نقطة اللي هم ال$20، لكن أنا مستخدمه قبل كده، كنت باجرّبه قبل ما أشرحه هنا. طبعًا ده بدون علامة مائية بدون أي شيء. هنا بتكتب الفكرة بتاعتك، القصة اللي أنت عاوزها. هنا مثلًا أكتب له عاوز قصة كرتون بالعربي أو بأي لغة أنت عاوزها، باللهجة مثلًا المصرية. قصة مثلًا ولد بالغابة، كرتون ثلاثي الأبعاد. زي ما أنت شايف كاتب له بالعربي ما فيش أي مشكلة. بعد كده هنا في النماذج، تختار النموذج اللي أنت تستخدمه. عندك صورة 2، عندك هنا وان، أي حاجة أنت عاوزها. فأنا هاستخدم هنا الصورة 2 أو حتى VE اللي هو EO 3.1، أي حاجة أنت عاوزها من دول. فأنا هاستخدم الصورة 2 زي ما أنتم شايفين. هنا باقدر أحمّل له بقى صورة لو عاوز تحط شخصية ثابتة، صوت، النص اللي أنت عاوزه. بعد كده بندوس هنا على كلمة إنشاء. زي ما أنت شايف دلوقتي هيبدأ يكتب لي القصة كاملة عشان نبدأ نعمل القصة اللي إحنا عاوزينها. أي حاجة في خيالك بقى، قصة واقعية، قصة كرتون، زي ما أنت عاوز. هنا بيبدأ يسألني بيقول لي أنت عاوز مدة الفيديو قد إيه؟ 30 ثانية، دقيقة، دقيقتين، زي ما أنت عاوز. فعشان ما اطولش وقت الفيديو عليكم خلّيها مثلًا 30 ثانية. تقدروا تعملوا فيديوهات المدة اللي أنتم عاوزينها، تكتبوا له بس 30 ثانية. بيقول لي أنت عاوز الفيديو لإيه؟ لليوتيوب 16:9 على شاشة عريضة والّا شاشة إيه، طويلة؟ شوف بيسألني كل حاجة أهو. أقول له مثلًا شاشة عريضة اللي هي الشاشة بتاعة الفيديوهات الطويلة، وبعد كده أدوس له هنا إرسال. لازم تجاوب على الأسئلة عشان يبدأ يعمل لك الفيديو. زي ما أنتم شايفين بيبدأ دلوقتي يعمل القصة وبيجهّز المشاهد. زي ما أنت شايف هنا بيكتب بقى العناصر بتاعة القصة، شكل الشخصية وكل حاجة. شايف كل حاجة بيكتبها لي. هيبدأ دلوقتي يولد بقى الفيديوهات، هانتظر لحد ما يخلص. زي ما انتم شايفين هنا ولد لي الصورة في 4K للشخصية اللي هتعمل القصة. هنا بيقول لي انت عاوز ايه بقى، اولد لك بقى الفيديو لقطات من الجزء الاول. اقول له ولد الفيديو هنا، واقول له مثلا خلي الولد يتكلم ويحكي قصة، واقول له مثلا ضيف بنت معاه في المشهد. زي ما انت عاوز عدل، زي ما انت عاوز قول له اللي انت عاوزه لحد ما تطلع بافضل نتيجة انت عاوزها، كأنك بتدردش مع واحد صاحبك بالظبط. تقدر هنا ترجع عن أي نقطة أنت عاوزها هنا من كلمة استعادة. زي ما أنت شايف هنا صديقي اللي هو خلّص كل المشاهد. خلّينا ما نسمع. أجمله! إنه رائع! تقدر تنزّله بقى من رمز التنزيل هنا. أكبّر معاكم الشاشة شوية. هتلاقوا هنا رمز التنزيل، وهنا رمز اللي أنت تعمل إعادة إنشاء للمشهد لو مش عاجبك، وهنا بتعدّل يدوي لو مش حابب. وبتبدأ بقى هنا دي الصورة، وهنا الفيديو. هاشغّله معاكم وشوفوه كده معايا. ما أجمله! إنه رائع! ده مشهد، وده المشهد التاني. واو! واو! ما أروع هذا! شايفين المشاهد كلّها ثابتة.
نقلِّب كده وهنا الصوت بتاع المشهد كُلّه. هاقول لكم إزاي تجمّعوه دلوقتي ما تشغلوش بالكم بالنقطة دي. اسمعوا كده. وكأنها تلمس السماء. رائع. تمام، بعد ما عرفنا إزاي ننزّل المشاهد وكل ده، هاجي هنا أقول له. هنا بيقول لي عاوز تجمّع كل المشاهد، أكبّر معاكم الشاشة أهو. هنا بيقول لي عاوز تجمّع كل المشاهد، دوس 1. أدوس هنا 1 اللي هو الاختيار الأولاني، وهابدأ أدوس إرسال. خلال ثواني هيبدأ يجمّع لي كل المشاهد وهننزّلهم مع بعض. لو لسه ما اشتركتش في القناة يا ريت تشترك عشان أنزّل لكم بكرة صورة مجاني، عشان بكرة بإذن الله هانزّل لكم موقع بيوفّر صورة توم مجاني بلا حدود تقدر تستخدمه. ألحق أنزّله بكرة. لو الفيديو ده جاب تفاعل أنا بإذن الله إن شاء الله بكرة هانزّل لكم الفيديو. لو لاحظت هتلاقي إن كل المشاهد الشخصيات فيها ثابتة، وكل مشهد يعني كل المشهد والولد والبنت ما اتغيّروش وكلّهم مشاهد ثابتة. طبعًا هنا بيدخل على Eleven's Labs زي ما أنتم شايفين عشان يعمل الموسيقى الخلفية للمشاهد background music. عاوز أقول لكم يا شباب إن هو خلّص الفيديو. نقدر بقى نكبّر الصورة كده ونشغّله مع بعض ونشوف. وكأنها تلمس السماء. رائع. هناك. يا لها من ورقة جميلة. أجنحة من نور تكتب في الهواء. واو، ما أروع هذا. ما أجمله. إنه رائع. هاي. مع السلامة أيها الفراشة. زي ما أنتم شايفين أنا خلّصت المقطع كده. أي حاجة مش عاجباكم تقدروا مثلًا تقولوا شيل الموسيقى هنا في المربع ده، أو احذف مثلًا الخلفية بتاعة الصوت. أي حاجة أنتم عاوزينها تقدروا تكتبوها هنا والموقع بينفذها. بعد كده بعد ما بنخلّص بندوس على كلمة تصدير، وبعد كده ندوس تصدير فيديو. هيصدّر لك فيديو طويل بدون علامة مائية بدون أي شيء. تقدر بقى تعدّل زي ما أنت عاوز، تولِّد المقاطع زي ما أنت عاوز. بصراحة الموقع جميل جدًا، أتمنى اللي هو يعجبكم. مع السلامة وإلى اللقاء في فيديو جديد.